يا شيخ محمد. نعم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي. الله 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 الله. نعم. مكتوبة بالاستوديو، مكتوبة هنا. ربنا ما شاء الله ما شاء الله. إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا. ما شاء الله. الله جل الله الصالح. الله. جل شيخ محمد، الصالح. هذا هدف يا أرسنالي. سلام. ما شاء الله. يا سلام. سلم. نعم نعم. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. يا عيني يا عيني. الله. اللهم امين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. يا سلام. الله الله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وتوفنا مع الأبرار. آمين يا رب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك. يا عيني عيني. الله. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك. يا